وداتو طبعا وضوء كسين في وداتو هم نوان قام إساقنا ولين قهود أقل نبي صلى الله عليه وسلم قفتكو إساني صلاة جرجر صحابة أرقي إدانو صلاة نجل عدب جلي تدفني وضوء خنا أكمال تنقرني ها تدفني لكتني ستسجل لكن هنقوتين دفني تموانتقو قرن قبرة قتلالي تمثل النبي ويل للعقاب والروتا بطل هم بسو إبد ويل جمو سانبتها خجو حديثة خيصة خاصة جربيتو نمتج تقوقون في وضوء وداتو درا مچاقتے تنرا ہی جمرا سینجاجرا ایک اثر جمرے بودرا جدو خنلے نقوت قوما كانت جدو نقيد أكا بطلني ولدتا قبيني خانت هنهبني خير سببا سي كسبت ولينجا سنبو درا بشام فرقيد أفاني في فنيان ولبرت الأواج أجلا ميت خمتي بشان كان راكري فنيانتي والفرطة خاني سمو أفانتي والفرطة خافانتي فرطة سنمو للوقتي وفر راتوفا خاني سمو أبو فنيان بشانتي والفرطة حركة بتادا خنان مالفي وسخن حسابو ملوان تب بتادا باسني جتي شريان مالف وانتوني ففقاتان جامخون بتادا فيدمم ملي نرجان فيدمني جيتو سنب جيتا نمتج تو خوبون في أفعال اللوقاتي جي سنبو درا بشان فنيانتي بيجي والفرطة ديني فنيان كيسي ارتوفي تقبر جيتو إراغة دبوتي نبي صلى الله عليه وسلم ما جرى جيتو ديني أفان كيسا تاتي عربان واميكا وانتا لايتي سرى بوتي جيتو حديث أدر وخيستي وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما يونف نما سومنا أبوتات مالي بوني في بشان كان فنيانت والفرطو هون غنجيت واتك شمكنا قولتاني تمت افر راغات وني برودا مت حنك اني للافتو تيا اولي حكونا كان جوفتي سنه والتبر سنه كبشان هورو كان في سنه بوبو افغدو وسونتاني هون غمان بيسجيتو والفرطو غفورا والبوت بشان في بول سنوانته خجبارتو نمون حركة بتاعتين بشان أسكيزة جلوسان جباف تاجيتشو ترى ميجا يوفيت ترى تاكا غروس نيدن ديسا ترى لما غروس نيدن ديسا سادي غروس نيدن ديسا أفرندن ديسا يو كل فتوبة تيتي حقدن ديسا بقى كلنا في بابن وضوءات في بابن كلنا أتا أكاسم أمس إستنجا ونيت أموهون وضوء كيس إنسان مال كيس سينا أهرا جل سيد مال فري نجس فرادي تامين كامل خون أمو نجس نتيبر كامل خون وين نجس رادي تا هيا نجس رادي وضوء وكون في جيران أسيلس فولا خنا هانكا كمانك يجوانكا للافتو قرات أسيت أنا وصونتان تاسيت أنا جابو تاسيت أنا من غرة خاصية هني بيتني هانغا ستري كالنار أسينس هانغا ستري كاتل هذا اللافتو تنتري كاتل جيتشو هوغو خناديك أتو أرين كون جلسين أسمان جلسين خنلين أسمان أكنت جلسين هوغو نفي وضوء وقت هنا هانغوما جدو هنا كوفا يوفا تكاتن تاتي وضوء نسونجر هنگا ستة وسيندية سلام أسبر سنتي مثلا مو أنا جايبات تبر شريعة أستي أسمت الأبر أسي سنفتو غرو غنيمة وجيندي كموبا وضوء كذا واتاتو أسمت الأبر يجوا للافتو غراتا جها أولي سنت الأبرتا وبو سنت الأبر هدي فولا أسي أسينس وجيني كنا ما فكيني ऐसा hanga samu bakatana ni beita mere bakatana bakagarte rifensi asinitana botofana asigat akate deeta jechu namtichi tokko fakkeenyaaf yooni fi moluu qabaate ononni gari ka fuulli walitti dhaabbatu faan jiraachuun mala
خاصة فو أكما أسين القرين أسين جبوا ونكم متى جماعة مري جافة ترى رفيسنا منقبو إيه أما بجا خيسة ولا يملي منقبو نما كبا كابو نما كبا جافة ترى تو نما كبا أما بجا خيسة ولا يملي بكخنا منقبو نما كبا هاته إشي تناسي تيكو سونتان أكما ورد رفيسة كابو حق وسنتي ترنلي وجمان حق كاسي هنوبن إيه ما يكي في أطول جروبان ودفوت دي جروبان ميوا والله جينيامي إيه وورما نكسر جرولي يو فجأة بيوما ركون كابو إسنوما هنا سين عمله هيا إسنوما هنا سين عمله إيه والله جينيامي إيه وا لا لا أكي قران يوني في متى خان ريفنس إبرا جراتون شرط أمو ريفنس جراتو باتوس نوما مسحني جتو مسحو رجتون مال جتو لا حقو جتو آية حقو جتو أوسا إيه ناسوينا وري دخنا وري مادا سنين دبتنا تقول رغنس يا خاسي سنبر ايوه ما هنا سوينا ان شاء الله وان جبار الرجل هنا سوينا خنافو إيه نمتج توكو يوني في تلفتا جانكنا تلفتا جنان غاي وضو اجچما اكاتا ترتيب اما جدوهنا نمتچ وضو خنا تلفتي بريفتي جي تلين اسا تامري فون تنجن سون اسرا حركات جچو اوغون في افان للوقته تلين افاني اوغون في بشا فنيان تلفرته خفنيان كيس جرو بردين المنامات بك هند جرتي أكما قام خنا يروني في دقاتن وسخات أدر أفكر كل سنتي تلين فنيان كيس جرتولين الرابات وكون في بشا فنيان كيس أولك أنجتشو وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما يوني في نما سومنا قبوتات مالي بشان فنيان والفراتو كيست هونغانغهين جاميري هونغانغيان واتكش مكان والفراني إنسان سمبودرا مالتو اتيانا فنياني تيتو فنيان ايغا قرأتي بودر فولا اتيان ترتيب ريفو انجو سنين اكاتا جيچو مين امتجي توكو فكينيا يوني في فولا خانا حنكما خانا قوفا يو خانيكا توتات وتو نساء سنسا بنجر تو نساء سا بنجر ترى تاكا ديكاتا لاماني ديكاتا سدي ديكاتا harka isaa kana sanga ciqileedhatti dhiqata jechuudha. Haga ciqileedhatti dhiqata jechuudha. Mee namtichi tokko yoonii fi yoo areeda qabaate areenni isaa sun furdaa yoonii fi hata'u taat bishaan keessa nannaquun dirqama. Hogguma bishaan fuularra akkanatti gadi buuftu kana kan akkana goggoota bishaan keessa walaa ga'u. Ewa waliin geessa jechuun katti tuttuutee bishaan akka qaama gama jalaa jiru san gahu gootaa jechuudha. Yoo akkana hin godhin ammoo qaama gubbarra yoo fakkatti dhiqattu taate yoo bishaan qaama gara jalaa kan gahin areenni kan kee furdaa ta'e fakkeenyaaf akkasitti illee utuun hin ta'u. Nabi sallallahu alaihi wasallam ufiifillee areeda ni qaba hogguuni fi utuu asan waddaatu ni rirriita. Gari ka areeda si qabu sunuma jira khaasi naannoo kanatti amma areenni nabiyyi keenya naannoo dhakat keessa hutee anfaqaatan illee qaba jaalala taasii tana ni beektaami ilmoo areeda jaaniini ilmoo areeda tana illee qaba nabi sallallahu alaihi wasallam ishii tanas wajjumaan bishaan keessa waliin gahee fuula tartiiba saniin waliin gayanii jechuudha. Egaa fuula tolfatte boodarra
harka mirgaatutti aana. Harka mirgaatutti aana. Amma warra gamanaatti amma haasa'uu jalqabe. Maal jette? Mee haasa'u kanaa maal irraa hin dhaabne? Waan himnu kanaatu isin hin ta'ini. Cufni akka